السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي قناة محمد ODP، التلاميذ والتلميذات الأعزاء أينما كنتم. إذن أتمنى بداية أن تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو سنقدم شروحات مبسطة بخصوص حساب تكامل، لكن هذه المرة بتقنية المكاملة بالأجزاء. لا بأس وأن نذكر بالتقنيات التي رأيناها سابقا في الفيديوهات السابقة. قلنا على أنه بالنسبة ملي كنبغيو نحسبوا واحد التكامل، إذا باش نبسط لكم الأمور أكثر فأكثر يجب أن نضع بين أعيننا 4 صيغ. الصيغة الأولى هي هذه. إذا كنشوف واش عندي تكامل على هذا الشكل. إذا تكامل ديال واحد الدالة تكتب على شكل إكس أس آغ، بحيث آر يخالف ناقص واحد. علاش؟ لأن إكس أس آغ هذه سهل أنني نلقى الدالة الأصلية ديالها، كنزيد الأس واحد وتنقسم على آر زائد واحد. دونك وديك الساعات راني تنعوض. والمهم مسائل على أي راه تكلمنا عليها بتفصيل. المهم هاد الصيغة هذه راه شفناها في فيديوهات سابقة في واحد المجموعة من الأمثلة. أو لا تنشوف التكامل ديالي واش كيتكتب على هاد الصيغة هذه، يعني اف بريم اف أس آغ إكس دي دو إكس. دونك إلا كان التكامل اللي أنا مطالب باش نحسبه تكامل ديال دالة من هذا النوع هذا، فسهل أنني نلقى الدالة الأصلية اللي هي هذه، لأن إلا درت الاشتقاق ديال هذا التعبير هذا غادي نلقى هذا. ثم إلا كان عندي الأمر كيتعلق بتكامل على هذا الشكل، يعني عندي واحد الكسر في البسط ديالو اف بريم وفي المقام اف. إذا هنايا كدالة أصلية هي الالين ديال اف اكس. أو لا، إلا كنت أنا مطالب بحساب تكامل دالة تكتب على شكل اف بريم لإكسبونونسيال اف اكس دي دو اكس. دونك إذا كدالة أصلية هي هذه. المهم تنعوض إذا ب ناقص ثم كنعوض ب أ. إذا أعيد وأكرر، ملي كنكونوا أمام حساب تكامل ما، إذا يجب أن نضع هذه الصيغ الأربع بين أعيننا. إذا نكونوا ضابطينهم مزيان. وإلا إلا ما كانش التكامل ديالي تيتكتب على شكل وحده من هذا الصيغ هادو، دونك كنشوف ما يسمى بتقنية جديدة واللي غادي نتكلموا عليها في هذا الفيديو هذا، وتسمى المكاملة بالأجزاء. لكن قبل ما نعطي الصيغة ديال هذه المكاملة بالأجزاء، إذا نذكر بما يلي. ذكروا معايا التلاميذ الأعزاء، فبالنسبة للاشتقاق ديال الجداء، إلا عندي اف اكس جي دو اكس، دونك وباغي ندير اشتقاق ديال اف بريم ديال اف اكس جي دو اكس، دونك الجداء كيفاش كندير الاشتقاق؟ كندير الاشتقاق ديال اف اكس مضروب في جي دو اكس، يعني اف بريم اكس في جي دو اكس زائد اف اكس في الاشتقاق ديال جي، دونك هو جي بريم دو اكس. مزيان. دونك هذه قاعده كنعرفوها من الاولى بكالوريا في درس الاشتقاق. اذا من هاد المعادله هذه عندنا اف بريم ومنه اف بريم اكس في جي دو اكس تساوي هي اف اكس جي دو اكس ناقص اف اكس جي بريم دو اكس. مفاهمين؟ دونك إذا هذا التعبير هذا كيساوي ليا هو هذا ناقص هذا. مزيان. دونك دابا إلا كان عندي تكامل ديال مثلا، إلا كان عندي اف اكس كتساوي جي دو اكس، دونك هنا راه كنقدر نقول تكامل اف اكس دي دو اكس كيساوي ليا تكامل ديال جي اكس دي دو اكس من ا ل بي، ولا المهم على حساب. اذا نفس الامر اللي غادي ندير هنايا، غادي ندخل تكامل. اذا التكامل من ا ل بي اف بريم اكس جي دو اكس كيساوي ليا تكامل من ا ل بي ديال هذا التعبير هذا اللي هو اف اكس جي اكس ناقص اف اكس جي بريم اكس.
أي تكامل من A ل B F بريم X G دو X يساوي، وهنا غادي نستعمل القاعدة اللي كنا شفناها ديال خطانية التكامل. إذا تكامل من A ل B Fx Gx دي دو X ناقص تكامل من A ل B Fx G بريم X دي دو X. بالنسبة ل أي إذا التكامل من A ل B F بريم X G دو X يساوي، إذا هنا كدالة أصلية دونك يعني هي Fx G دو X من A ل B، لأن إلا درت الاشتقاق ديال هذا راه هو هذا نيت، ناقص تكامل من A ل B ديال F X G بريم X دي دو X. دونك هاد الصيغة الأخرانية هي اللي التلاميذ الأعزاء ضبطوها مزيان، هي هادي. دونك هذه هي الصيغة ديال مكاملة بالأجزاء، حساب تكامل بتوظيف مكاملة بالأجزاء. لاحظوا معايا مزيان، هنا شوفنا اف بريم اكس جي دو اكس، وهنايا تقلبوا اف اكس جي بريم دو اكس، وهنا كاين الدالتين الأصليتين. دونك إذا هذه هي الصيغة اللي كيخصنا نضبطوها مزيان. لاحظوا معايا غادي نشوفوا مثال التالي. هذا المثال هذا أحسب باستعمال مكاملة بالأجزاء، أحسب التكاملات التالية. دونك هنايا لاحظوا معايا مزيان، أنا أمام تكامل، نذكر بالصياغ الأربع اللي شفناها. هذا التكامل هذا اللي هو أمامنا، التكامل اللي هو أمامنا ما نقدرش نكتبو على شكل إكس أس آغ. لاحظوا أيضا ما نقدرش نكتبو على الصيغة الثانية، وما نقدرش نكتبو على هذه الصيغة هذه ولا هذه. دونك إذا هنايا أتساءل مباشرة من بعد ما نقدرش نظهر شي صيغة من هادو، إذا مباشرة نفكر بتوظيف حساب التكامل باستعمال مكاملة بالأجزاء. لكن هنا نرجعوا مزيان نشوفوا الصيغة ديال التكامل. هنا عندي هاد الجداء هذا، إذا عندي جداء يعني وحدة غادا تلعب الدور ديال اف بريم، وحدة إذا هنا ينبغي أن نتساءل شنو اللي كيلعب الدور ديال اف بريم وشنو اللي كيلعب ليا الدور ديال جي دو اكس. إذا غنحط اف اكس و جي بريم دو اكس، مفاهمين؟ إذا هنايا إلا نفترضوا جدلا هنا حطيت الالين دو اكس. دونك نستعمل الوثائق باش تبان الفكرة أكثر. نفترضوا حطيت هكا، درت هكا هي اف اكس جي بريم دو اكس. إذا وحدة غتلعب الدور ديال اف اكس وحدة الدور ديال جي دو اكس. إلا درت هكا جوج اكس زائد واحد، وهنا حطيت الالين اكس، إذا خاصني نتسائل شنو هي جي دو اكس، بمعنى شنو هي الدالة الأصلية ديال الدالة الين اكس. يعني شي حاجة غادي ندير لها اشتقاق ونلقى الين اكس، وهذا أمر صعب. هادي باش ندير لها الاشتقاق أمر سهل. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نقلبهم. غادي ندير الين اكس هي اللي غنحطها اف اكس، وغادي نحط هذه هي جوج اكس زائد واحد. مفاهمين معايا؟ دونك غادي ندير دابا اشنو هي اف بريم اكس. هذه مادام اف اكس غنشوف شنو هي اف بريم اكس، وهنا مادام عندي جي بريم دو اكس غادي نشوف شنو هي جي دو اكس، يعني شنو هي الداله الاصليه، يعني شي حاجه غادي ندير لها الاشتقاق ونلقى جوج اكس زائد واحد. دونك هنايا هي اكس اس 2 زائد اكس، وهنايا الا درت الاشتقاق ديال الين اكس هو واحد على اكس.
دونك الصعوبة اللي كاينة بالنسبة لهذه المكاملة بالأجزاء وهي شنو اللي غيلعب لي الدور ديال اف وشنو هو اللي غيلعب لي الدور ديال جي بريم. اللي كيلقى صعوبة عندكم التقنية التالية اللي غادي نسميها ا ال بي او اس، البيس. دونك هذه ما غنتكلمش لكم عليها لان بالنسبه لتيخدموا بها علوم رياضيه غنحتاجوها الا كانت لارك طونجونت على ايين. المهم غنتكلموا على هاد الربعه هادو اللي كيهموا علوم فيزيائيه وعلوم الحياه والارض. هاد ال كتعني الالين، داكوغ. هاد بي كتعني حدوديه بالفرنسيه. علاش بي؟ لانها بولينوم. هاد او الاكسبونونسيال، وهاد اس يعني سينوس ولا الكوسينوس او طونجونت. فاهمين؟ دونك كنجي كنشوف هنايا الا بغيتو تضبطوا الامور دائما حطوا اف هي الاولى عند جي بريم. هاد التقنيه اللي غادي نعطيكم باش نتجاوزوا الامر، نحطوا اف هي الاولى عند جي بريم. الا قلبناهم هاد التقنيه ما كتبقاش صحيحه. دونك اللي كيلعب الدور ديال اف هو اللي كيسبق هنايا. شوفوا انا دابا باغي نحسب تكامل. شنو عندي؟ جوج اكس زائد واحد وهي حدوديه، وعندي الالين اكس. اذا الالين سابق البولينوم، ها هما مرتبين هنايا، ها هو الالين. اذا الالين هو اللي غادي نحطو هو اف اكس، والجي بريم هو جوج اكس زائد واحد. مفاهمين؟ اذا غادي نجي على بركه الله. قلنا تكامل من واحد لجوج ديال واحد، جوج اكس زائد واحد الان اكس دي اكس. هو شنو هو التكامل من واحد لجوج، من واحد على جوج حتى لواحد ديال ديال جي بريم اكس اف اكس دي دو اكس يساوي. اش كتقول لي الصيغه ديال المكامله بالاجزاء؟ دونك هي جي دو اكس في اف اكس من واحد على جوج حتى لواحد ناقص تكامل من واحد على جوج حتى لواحد. هادو غيتقلبوا هنا، غادي تولي جي دو اكس اف بريم دو اكس. مفاهمين؟ اذا دابا كيبقى ليا غير نعوض. شنو هي جي دو اكس؟ نطلع جي دو اكس هي اكس اس 2 زائد اكس، و اف اكس هي الالين اكس. اذا غنعوض يساوي اكس اس 2 زائد اكس الين اكس من واحد على جوج حتى لواحد ناقص من واحد على جوج حتى لواحد جي دو اكس اف بريم اكس. ها هما واحد على اكس مضروبه في اكس اس 2 زائد اكس، واحد على اكس مضروبه في اكس اس 2 زائد اكس دي دو اكس. اذا يساوي من بعد اللي غادي نعوض اكس اس 2 زائد اكس الان اكس واحد على جوج. دونك ناقص تكامل من واحد على جوج لواحد. هاد التعبير هذا لاحظوا الى نشرت غادي نلقى اكس زائد واحد دي دو اكس. اذا لاحظوا من بين الحسنات ديال تقنيه المكامله بالاجزاء هو انه لاحظوا معايا في الاول كنت امام تكامل اللي هو صعب نوعا ما، لكن دابا حصلنا على واحد الصيغه اللي سهل جدا انني نلقى الداله الاصليه ديالها. دونك اذا هو اكس اس 2 زائد اكس الان اكس من واحد على جوج حتى لواحد ناقص. وهنايا ساهل دابا نلقى الداله الاصليه ديال هذه. شنو هي الداله الاصليه ديال اكس؟ يعني غنزيد واحد في الاس اس 2 ونقسم على 2، والداله الاصليه ديال واحد هي اكس من واحد على جوج حتى لواحد. دونك وغادي نعوض بلا شك كيفاش نعوضوا، راه شفناها في الفيديوهات السابقه. اذا كقيمه نهائيه اللي غادي نلقاها في الاخر حتى لا نطيل هي 3 على 4 الين جوج ناقص 7 على 8. نخلي لكم فرصه في انكم تعاودوا الحساب من جديد. دونك نشوفوا مثال اخر. تكامل من واحد لجوج ديال الين اكس
دي دو اكس. هادو امثله معظمهم حاولت ناخذهم من الامتحانات الوطنيه السابقه، وغالبا هادشي اللي تيكون. دونك بالنسبه للان اكس هنا لاحظوا معايا صعب جدا انني نلقى ليه الداله الاصليه. يعني شنو هي الداله اللي ندير لها الاشتقاق ونلقى الان اكس؟ دونك هنايا ما صعب. اذا غادي نديروا مكامله بالاجزاء. اذا غندير اف اكس، قلنا غنبدا بها هي الاولى، اللي جي بريم دو اكس. دونك هنايا ما نساوش راه هاد الان اكس راه نقدر نكتبها هي الان اكس في واحد. اذا هنايا الا استعملنا هاد التقنيه اللي هضرنا عليها البيس، لاحظوا معايا هاد واحد هذا راه حدوديه. دونك اذا وعندي الالان ال، دونك الالان سابق الحدوديه. اذا الالان هي اللي غادي نحطها اف اكس، عفوا الان اكس. وهنا غادي ندير واحد. دابا شنو هي اف بريم دو اكس؟ هنا مادام عندي اف اكس اذا غندير اف بريم اكس هي واحد على اكس. وهنا مادام عندي جي بريم دو اكس غنبحث على جي دو اكس، بمعنى شنو هو الداله اللي غادي ندير لها الاشتقاق ونلقى واحد. دونك هو اكس. مفاهمين؟ اذا التكامل ديالنا من واحد على جوج ديال واحد في الان اكس شنو غادي يكون؟ هو اف اكس جي اكس، يعني هو اكس الان اكس من واحد لجوج ناقص تكامل من واحد لجوج ديال اف بريم في الجي. هادو جدادين اللي لقيناهم. دونك واحد على اكس مضروبه في اكس دي دو اكس. اذا يساوي اكس الان اكس من واحد حتى لجوج. ولاحظوا معايا مزيان هادي شنو هي؟ راه تساوي واحد. اذا وكداله اصليه ديال واحد هي اكس. دونك من واحد حتى لجوج. اذا كقيمه نهائيه اللي غادي نلقاها هي الالان ديال 4 ناقص واحد. مثال اخر، من واحد لجوج اكس اس 2 ناقص جوج اكس الان اكس دي دو اكس. دونك دائما التلاميذ الاعزاء اللي لقى صعوبه في هذا الامر هذا، دائما مني تلقى حدوديه مع الالان مباشره، هانتوما مباشره اف اكس هي اللي تحطها الالان اكس. لان الالان علاش صعيب نلقى ليه الداله الاصليه ديالو، اذا خاصني نحط اف اكس باش غادي ندير ليه الاشتقاق ديالو. اف بريم دو اكس ديالو هي واحد على اكس. صافي. اذا اللي غيلعب الدور ديال اف اكس وشكون هو اللي غيلعب ليا الدور ديال جي بريم دو اكس؟ اف اكس قلنا هي الان اكس، وجي بريم اكس هو الحدوديه اكس اس 2 ناقص جوج اكس. دونك مادام هنا عندي جي بريم اكس خاصني انا نبحث على شنو هي جي اكس، بمعنى شنو هو التعبير اللي غندير ليه الاشتقاق ونلقى هذا. مادام هنا اكس اس 2 اذا غادي في الداله الاصليه تكون عندي اس 3 وغنقسم على 3 ناقص وهنا اكس اس 2، لان هذه الاشتقاق ديالها هي جوج اكس. اذا التكامل ديالنا من واحد لجوج ديال اكس اس 2 ناقص جوج اكس الان اكس دي دو اكس هو شنو هو اف اكس جي اكس. ها هي اكس اس 3 على 3 ناقص اكس اس 2 مضروبه في الالان اكس من واحد لجوج ناقص تكامل من واحد لجوج ديال هاد الصيغتين اللي لقيت جدادين. اذا واحد على اكس اس 3 على 3 ناقص اكس اس 2 دي دو اكس يساوي. دونك عندي هذا التعبير هذا ناقص من واحد لجوج، ندير عملية النشر غتولي عندي واحد على 3 اكس اس 2 ناقص اكس دي دو اكس. ولاحظوا معايا اذا هنا راه ساهل انني نلقى الداله الاصليه. اذا نخلي لكم فرصه التلاميذ الاعزاء تكملوا، لان اللي صعيب هو شنو هو اللي كيلعب الدور ديال اف وشنو اللي كيلعب ليا الدور ديال جي بريم.
تكامل آخر من واحد لأو ln x الكل أس 2 دي دو اكس. هذا مهم كان تحط في واحد احد الامتحانات الوطنيه، ما كنتذكرش اش من امتحان وطني، لكن على ايين المصدر ديالو احد الامتحانات الوطنيه. دوك هنايا دائما اذا كنحط اف اكس و جي بريم دو اكس. كاين من التلاميذ اللي غيلاحظ واحد المساله، غادي يقول لي باللي هنايا نقدروا نديروا واحد القضيه، مادام عندي أس 2 إذا غادي نفرقهم وندير ألين إكس في ألين إكس. إذا هذه هي اللي غتلعب الدور ديال إف إكس وهذه هي اللي غتلعب الدور ديال جي بريم دو إكس. إلا حطيتي هذه هي جي بريم إكس، اللحظة اللي غتبغي تقلب على جي دو إكس يعني الدالة الأصلية غتلقى صعوبة، بمعنى هذا ماشي حل. دونك هنا خاصني نشوف بأن هنا راه كاين عندي واحد. فاهمين؟ إذا كاين عندي واحد، وبالتالي شنو غادي ملي تيكون عندي الالين، إذا هنايا هذا الين أس 2 ديال إكس، وهنايا جي بريم هي واحد. دائما فاش كيكون عندي الالين مع حدودية دائما اف إكس هي الالين. وغادي نتسائلوا دابا شنو هي اف بريم دو إكس. تذكروا معايا فاش كنبغي ندير الاشتقاق ديال اف أس ان شنو هويا؟ هو ان اف بريم اف أس ان ناقص واحد. دونك دابا شنو هو الاشتقاق ديال الان اكس أس 2؟ الاشتقاق ديال هذه هو جوج في الاشتقاق ديال الان في الالان اكس أس جوج ناقص واحد اللي هي واحد. إذا هي جوج في الاشتقاق ديال هذه هو واحد على اكس الان اكس. فاهمين؟ وهنايا مادام عندي جي بريم غادي نبحث انا على جي دو اكس اللي هي اكس، لان لا درت الاشتقاق ديال اكس هي اللي غتعطيني واحد. اذا دابا تكامل من واحد ل ديال الان اكس أس 2 دي دو اكس يساوي اف اكس في جي دو اكس. دونك هي اكس الان اكس أس 2 مأخوذة من واحد لأو ناقص تكامل من واحد لأو ديال هادو اللي لقيناهم. دونك فاش غادي ندير الجداء، إذا عندي إكس نضروبها في جوج في واحد على إكس ألان إكس دي دو إكس يساوي إكس ألان إكس أس 2 مأخوذة من واحد لأو ناقص تكامل من واحد لأو. دوك نسمحوا لي أو، دوك غتولي عندي جوج، غنخرجها من التكامل جوج هنا الين اكس دي دو اكس. دونك لاحظوا معايا التلاميذ الأعزاء، لقيت تكامل وماشي سهل أنني نحدد الدالة الأصلية. إذا هنايا اشنا هو الحل؟ هو أنني ندير تكامل يعني المكاملة بالأجزاء للمرة الثانية. إذا غادي نسمي هذا التكامل هذا، نسميه هو، نعطيه واحد الاسم ونسميه جي. دونك أنا أمام حساب جي هو التكامل من واحد لأو الان إكس دي دو إكس. إذا غادي ندير اف إكس دائما هي الالان إكس و جي بريم دو إكس هي واحد. إذا شنا هي اف بريم دو إكس؟ هي واحد على إكس و جي دو إكس هي إكس. دونك غادي نحسب يساوي تكامل ديال من واحد لأو ديال الان إكس دي دو إكس يساوي هو إكس الان إكس يعني اف في الجي من واحد لأو ناقص تكامل ديال إكس في واحد على إكس دي دو إكس من واحد لأو. إذا غادي نعوض بأو، هي أو الان أو هي واحد، ومني نعوض هنا بواحد عندي صفر ناقص هنايا هذه راه هي واحد وكذا لا أصلية راه هي إكس. دونك من واحد لأو دي دو إكس.
دونك هي او ناقص او ناقص واحد، اذا يساوي او غتمشي مع او غتبقى ليا هنايا ناقص واحد. دابا نرجعو، قلنا شنو هو التكامل، عفوا زائد واحد، ما رديتش البال. دونك شنو هو التكامل؟ دابا نرجعو التكامل ديالنا اللي كنا كنحسبوه من واحد لاو ديال الان اكس اس 2 دي 2 اكس، شنو هو؟ يساوي، ها هي باقي امامنا، لقينا كصيغه نهائيه هي اكس الان اكس اس 2 من واحد لاو ناقص جوج من واحد لاو الان اكس دي 2 اكس. فاش درنا المكامله بالاجزاء للمره الثانيه لقينا هذا هو واحد، اذا هنايا غادي نعوض هذا، اعيد راه لقينا هذا التكامل، لقينا القيمه ديالو تساوي واحد، اذا غنضرب في جوج يعني سميتو، وغادي نعوض هنايا، اذا كقيمه نهائيه اللي غادي نلقاها هي او ناقص 2. دونك عطيتكم واحد المجموعه ديال الامثله، دائما كتكون عندي حدوديه مع الالين، اذا اللي كتلعب الدور ديال اف اكس هي الالين مباشره. دابا غادي نشوفوا مني كيتلاقى ليا ليكسبونونسيال مع حدوديه. غالبا هادو هما اللي كيتحطوا بزاف في الوطني، هو اما حدوديه مع الالين او لا الحدوديه مع ليكسبونونسيال. نشوفوا المثال التالي، مثلا امام تكامل التالي صفر، تكامل من صفر الان 2 ديال اكس ليكسبونونسيال اكس دي 2 اكس. دونك اذا دائما غادي ندير، قلت لكم نبداو باف اكس هي الاولى عند جي بريم دو اكس هي الثانيه. نرجعوا للتقنيه اللي عطيتكم ديال الالبيس، نشوفوا شكون اللي سابق. دابا هنا شنو عندي حدوديه بي وعندي اكسبونونسيال. الحدوديه هي اللي كتسبق ياك، بمعنى انني ملي غادي نجي نبي نحط في اف دائما الا سبقتو جي بريم اللي اف راه ما صحيحاش هاد القضيه ديال البيس. دونك نحط اف اكس اللي جي بريم اكس، اذا مادام بي هي اللي سابقه يعني بولينوم حدوديه، اذا غنحط اكس هي الاولى. مفاهمين؟ ثم عند ليكسبونونسيال، اذا ليكسبونونسيال اكس صافي. دونك دابا غادي نشوف، مني تهنيت من هذا المشكل هذا، اشنو عندي هنا؟ عندي اف اكس، اذا خاصني اف بريم دو اكس. وهنا شنو عندي؟ جي بريم، اشنو هي جي دو اكس. بالنسبه للاكسبونونسيال هذا الله يعمر ليه الدار، هذا ساهل، يعني الداله الاصليه ديالو المشتقه ديالو بحال هو الاكسبونونسيال اكس. بالنسبه لاف بريم اكس يعني عندي هنا اكس، اذا غتكون عندي اف بريم هي واحد. مفاهمين؟ يعني شنو هو التكامل دابا ديالنا؟ من صفر لالان جوج ديال اكس ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. كان هادو هنا هما دوك اللي ما كيكونش فيهم اشتقاق باش كتبقاو عاقلين عليهم، ها هما اف و جي، يعني اكس ليكسبونونسيال اكس من صفر لالان جوج ناقص تكامل من صفر لالان جوج ديالاش ديال هاد الجداد هادو اللي دخلوا، ها هما واحد في ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. اذا غادي نعوض، شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي الالان جوج ليكسبونونسيال الان جوج في صفر، راه غتعطيني صفر ناقص هاد التكامل هذا ليكسبونونسيال اكس كداله اصليه ديالو راه ساهل، هو من صفر الالان جوج يساوي، والصيغه النهائيه دونك هي الان 4 ناقص واحد. فاهمين؟ نعطي مثال اخر ديال داله حدوديه مع الاكسبونونسيال، لان الهدف هو بغيتكم كما يقول المثل الشيء اذا تكرر تقرر. اذا تكامل من صفر لالان جوج ديال اكس اس 2 ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. مفاهمين؟
دونك شنو هويا؟ اذا غنحط اف اكس دائما و جي بريم اكس ديما بقاو تحطهم في هذا الوضع هذا، ما تقلبوهمش. دونك قلنا دائما ملي كتكون حدوديه مع الاكسبونونسيال مباشره الحدوديه هي اللي غنحطها اف اكس اكس اس 2، وهنايا هذا هو الاكسبونونسيال اكس، دونك هو اللي غيلعب الدور ديال جي بريم. اذا مادام عندي هنا اف غنشوف شنو هي اف بريم دو اكس، هي جوج اكس، وهنايا مادام عندي جي بريم غادي نشوف انا شنو هي جي دو اكس، يعني شنو هي شي حاجه اللي غندير لها اشتقاق ونلقى الاكسبونونسيال هي الاكسبونونسيال اكس. اذا التكامل من صفر لالين جوج اكس اس 2 الاكسبونونسيال اكس دي دو اكس شنو هو؟ هو دوك اللي ما فيهمش الاشتقاق، يعني اف اكس جي اكس اكس اس 2 الاكسبونونسيال اكس مناش من صفر لالين جوج ناقص تكامل من صفر لالين جوج ديال هاد الجوجات اللي لقيت جوج اكس ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس يساوي، دونك هنايا غادي نعوض ما عليناش نخليها ناقص نخرج هاد جوج تكامل من صفر لالين جوج ديال اكس ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. لاحظوا معايا التلاميذ الاعزاء هنايا خاصني ضروري ندير مكامله بالاجزاء للمره الثانيه، فاهمين؟ اذا هذا التكامل هذا راه سبق حسبناه، هو لقيناه هو هذا اللي حسبناه قبل قليل، لقينا القيمه ديالو هي الين 4 ناقص 1. دونك اذا النتيجه النهائيه اللي غادي نلقاها هي جوج الين 2 ناقص 1 الكل اس 2. لابد وان اشير لمساله مهمه جدا. لاحظوا معايا ملي كتكون حدوديه دائما، شوف ملي كيكون عندي واحد التكامل شي حاجه دونك ليكسبونونسيال بون دي دو اكس، دائما في مصلحتنا انني نشوف هذا التعبير اللي عندي هنايا، يعني عندي مثلا اف اكس خاصني هنا تكون عندي اف بريم دو اكس. دونك هنايا لاحظنا في التكامل اللي باغي نحسب، دونك هنا عندي اكس، اذا خاصني انا تكون عندي الاشتقاق ديالها هنا اللي هو واحد، لكن انا عندي اكس اس 2، اذا امر صعب جدا، يعني التكامل ديالي ما كيتكتبش ليا على شكل اف بريم دو اكس ليكسبونونسيال اف اكس. انا ماشي امام تكامل من هذا النوع، لهذا كنستعمل هذا المكامله بالاجزاء هي اللي غادي تحل لي المشكل. إذا نتوقف عند هذا الحد. أتمنى أن تكونوا قد استوعبتم وبشكل جيد هذه التقنية، مع متمنياتي للجميع بالتوفيق والنجاح بأعلى المعدلات إن شاء الله.